السلام عليكم ورحمة الله، حياكم مولاي يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بألف خير إن شاء الله. المعروف في عالم المونتاج أن المؤثرات الانتقالية هي أشياء رئيسية تعطي طابع الجمالية والأكشن والأكتيف أكثر من لما أنا أستخدم الصور والفيديوهات والانتقال يكون صب بدون أي ديناميكية بالانتقالات من بين مشهد إلى مشهد آخر. فاللي بيعزز موضوع المونتاج هو المؤثرات الانتقالية. بلقاء اليوم محضر لكم بريسيت ل50 انتقال احترافي في برنامج أدوبي بريمير برو. فخلنا ما نطول عليكم وننتقل إلى واجهة البرنامج ونتعرف على كيفية إضافة البريسيت وكيفية التعامل معها لإضافتها للانتقال ما بين المشاهد. تكرما ولطفا من حضراتكم الدعم من خلال مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من حكاية شغف كل جديد. مثل ما أنا شايفين يا أحباب، نحن الآن ضمن البرنامج أدوبي بريمير برو بنسخة 2022. رح نبدأ مباشرة بإضافة المشاهد على السيكونس، وما رح أبدأ من الصفر تماما. بإمكانكم متابعة الفيديوهات اللي أنا قدمتها بكورس الاحتراف الأدوبي بريمير ومن الصفر تماما لمراجعة أي عمليات تأسيسية أنتم محتاجينها بكيفية التعامل مع برنامج أدوبي بريمير. رح نضيف المشاهد يلي رح نطبق عليها مثالنا لهذا اليوم. أسحب إلى التايم لاين المشهد الأول وبرجع بختار مثلا عندي المشهد الثاني، تمام بهذا الشكل. رح نوسع شوي مشان نشوف الموضوع على بشكل واضح تماما. طبعا هذه المشاهد لازم تكون ملتصقة مع بعض البعض بهذا الشكل تماما. الفكرة الآن إذا أنا بدي أشتغل على مراحل انتقالية من المشاهد سواء كان صور أو كان فيديوهات، الآن لاحظ احنا لو شغلنا الانتقال أعطاني انتقال صب جامد مباشرة من فيديو إلى آخر أو من لقطة إلى تاني أو من صورة إلى تاني. كيف أعمل أكشن وأكتف ونكون في عندي مؤثرات انتقالية؟ ما المؤثر هو شيء يستقطب المشاعر. وأيضا في نهاية هذا الفيديو راح أقدم لكم هدية جميلة للغاية، فتكرما تابعوني للنهاية. بكل بساطة لحتى أنا أبدأ بصنع الانتقالات أو استخدام البريسيت اللي أنا مقدم لكم إياها اليوم، راح نضيف طبقة الادجستمنت لحتى أنا أقدر من خلالها أرجع أنسخها على أي مشاهد. ولما بدي أعدل بأي مدة زمنية أو حركة على التأثيرات أو ما شابه ذلك، أنا ما أقرب على الفيديوهات إطلاقا، أنا فقط أقوم بالتعديل على طبقة الادجستمنت لير. وبإمكان نفس التأثير اللي أنا أطبقه على هذه الطبقة أنا أرجع أنسخه إلى أي فيديوهات أو مشاهد تانية. يعني خلنا نضيف على سبيل المثال لقطة ثالثة، تمام، وحتى نتعلم بالضبط كيف ممكن أنا أشتغل على المشاهد الثلاثة بالعموم. والإضافة طبقة الادجستمنت لير في عندي أكثر من طريقة. الطريقة الأولى أني أتوجه لما بين العناصر على منطقة فارغة، أنقر باليمين وبتوجه إلى نيو ايتم وبجي بختار ادجستمنت لير. الطريقة الثانية إذا كان في عندك زحمة بهذا المكان ومش قادر تنقر باليمين، في عندي هذا المفتاح موجود نيو ايتم إضافة عنصر جديد وبنختار منه ادجستمنت لير. بنقر عليه مرة واحدة، هو رح ياخذ لي حتى أبعاد السيكونس اللي أنا شغال عليه اللي هو 1920 ب 1080. بنعطي أوكي مباشرة. رح أقوم بالنقر والسحب الادجستمنت لير أو هذه الطبقة إلى المكان يلي رح أنقل فيه من مشهد إلى آخر وأضيف المؤثر الانتقالي من البريسيت يلي أنا رح أجهز لكم إياها اليوم. الفكرة الأولى بهذه التأثيرات لازم يكون في عندي 10 فريم على الادجستمنت لير، 5 للمشهد الأول و5 للمشهد الثاني. كيف ممكن أضبطهم بشكل جميل؟ خلني أوسع شوي مشان نعرف بالضبط عن أيش عم نتكلم. أول شيء بضع المؤشر في المنتصف تماما، يعني بنهاية الفيديو الأول وبداية الفيديو الثاني. راح أنقر على طبقة الادجستمنت لير وأحرك بالمفاتيح الأسهم يمين أو يسار. بعد 5 1 2 3 4 5، يعني هذه 5 فريم انتقلت فيها إلى اليسار. أضغط اختصار كنترول زائد كي من الكيبورد لحتى أنا أقص المساحة الزائدة من الادجستمنت لير، وبرجع المشيرة مرة ثانية
إلى المكان يلي كنت عليه. برجع بنفس المبدأ، بضغط 5 مرات في مفتاح المؤشر للتقدم إلى اليمين أو هو السهم اليمين 1 2 3 4 5، وبستخدم كنترول زائد كي من الكيبورد، أو أني أنا أخذ الأداة القطع مباشرة اختصار حرف السي من الكيبورد أيضا، وبنقر بهذا المكان وبختار الفي وبحذف أو بزيل المسافة الموجودة. ومثل ما أنا شايفين هذه الطبقة اللي راح أركب عليها التأثير أو التأثير الانتقالي اللي أنا قصدته، لكن هي عبارة عن قطعة واحدة، فلازم أنا أقسمها إلى قسمين رايت وليفت. فلذلك برجع بسحب المؤشر إلى المنتصف بالضبط وبضغط على اختصار كنترول معك لحتى أنا أعملها إلى قسمين. الآن أصبح بالإمكان نضيف الانتقالات بالبريست اللي راح نحملها مباشرة. راح تنزل لصندوق الوصف وتنقل على الرابط للتحميل من جوجل درايف مباشرة. الانتقال اللي أنا راح أضيف لكم إياه أو هو موجود، هذا هو 50 الانتقال. بنقر باليمين عليه وبتوجه إلى اكستراكت 2، راح ينفك معي بهذه الطريقة، وهذا هو ملف البريستس أو الانتقالات. كيف راح نضيفه إلى البرنامج؟ برجع إلى برنامج الأدوبي بريمير وبنجي إلى افكتس اللي هي التأثيرات، وبنجي إلى بريستس أنقر عليها باليمين وبرجع بختار امبورت بريستس. راح نجي للمكان اللي موجود فيه الانتقالات، هذا هو المجلد. بقوم بتحديد على البريست مرة تانية وبعطي اوبن لحتى يتم تحميله إلى بريست. بجي بفتح البريست او بنقر على هذا السهم وعندي هذه ال50 انتقال بنقر عليه، وهذه العوائل اللي راح نستخدمها كحزمة انتقالات لنا بهذا اليوم، واشكالها كثيرة وحديثة واكثر طلب. على سبيل المثال خلني اختار وليكن الزوم، راح نطبق عليه لمرة واحدة. برجع بنقر على الزوم اللي هو عبارة عن مجموعتين. عندي البطن بجي بنقر وبسحب إلى الطبقة اللي على اليسار، والتوب بجي بسحبها إلى الطبقة يلي على اليمين. ولو شغلت رح نشوف الانتقال مباشرة بهذه الجمالية. بنشغل مرة تانية ونشوفها بهذه الجمالية. طيب كلام جميل. انا اذا حبيت اني انا اكرر هذه المشاهد، طبعا رح اعمل كنترول زد مرتين لحتى انا ازيل التاثيرات. اذا عندي اكثر من مشهد مثل ما انا شايفين عندي اكثر من مشهد، كيف ممكن اتعامل مع هذا الموضوع بحيث انه انا ما اضل كل مره اضيف ادجستمنت لاير اعد 5 فريمات واقوم بالقص بعد ما اجهز وقبل ما اضيف التاثيرات. تمام. بجي بحدد، خلينا انا اعطي امثله يكون اشمل واوسع بعد ما اقطع هذه المساحات. تمام. واعمل شويه عمليه دمج. تمام. طيب خلني أضيف عندي مقطع من هون. تمام. ومقطع من هون. خلني أزيل هدول وبعمل دمج ما بين هدول المقطعين. تمام. طيب نفس المبدأ مثل ما أنا شايفين. تمام. أنا بقوم بالتحديد على الادجستمنت لاير بعد ما أقطعها بشكل كامل. أضغط مفتاح الالت وبنقر مع السحب لحتى نعمل لها إيش؟ استنساخ، وبسحبها إلى المشاهد التالية. نفس المبدأ برجع بحدد، بضغط الت من الكيبورد وبنقر مع السحب لحتى انا اوضعها الى المشهد التالي. هلا صارت جاهزة حتى اركب عليها ايش؟ الانتقالات بشكل كامل. على سبيل المثال بجي الى التأثير الموجود بهذا المكان. عندي الليفت بجي بنقر بسحبها الى الليفت، وعندي الرايت بجي بسحبها الى الرايت. بجي بختار تأثير تاني، وليكن على سبيل المثال بجي بختار رقم 1 الى الليفت، وعندي الرقم 2 برضه بجي بختار الى الرايت، وبكرر بنفس الطريقة. بس اللي انتهينا بنقوم بالتشغيل. رح نشوف التأثيرات كلها ببساطة مركبة كمراحل انتقالية جميلة جدا جدا على كافة المشاهد. وهديتي لحضراتكم بهذا اللقاء هو موضوع المؤثرات الصوتية يلي تشغل بال العديد من منشئي المحتوى على برنامج أدوبي بريمير، وبنحتاج للانتقالات يكون في عندي مؤثرات صوتية. فلذلك أيضا بوصف هذا الفيديو رح نشوفوا رابط مباشر إلى تحميل مجموعة رائعة جدا جدا وحديثة وأكثر طلب واستخدام من عناصر المؤثرات الصوتية فيكم توصفوها للانتقالات اللي انتم شغالين عليها بالعموم. أتمنى إن شاء الله وتعالى أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع، والله يخفيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم. ترجوا عني كل خير وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.